اخي عبد الرحمن. اهلا، السلام عليكم. سلام ورحمة الله، عبد الرحمن تفضل. بارك الله فيكم على القناة هذه، ربي يحفظكم ان شاء الله. شكرا. يا اخي، هذوك اللي يتصلوا من الجزائر يقول لك الجزائر مليحة ومليحه ومليحه ومليحه، والله العظيم يكون يعطوا لهم تاشيرات كاع يهربوا، والله حتى واحد ما يبقى تماك. يا خافوا من ربي سبحان الله، نعرفوا الجزائر، احنا عايشين في الغربة ونعرفوا واش صرا في الجزائر، سبحان الله. اباك الجزائر، الحكومة تاع الجزائر 2010 classée 14 اللي عندها بزاف دراهم، اللي عندنا على l'état 14، عندها 149 مليون ولا شحال، قال لك 2012 لحق حتى 200. وراهم دراهم هادو؟ خافوا من ربي سبحان الله، واحد يخاف من ربي. والله بلاد بلاد مريضه، شعب مريضه. نعطيك exemple، la chaîne تاع Beur TV، Berbère TV اللي في فرنسا، على ما يديروش عليها ضجه؟ même هذيك المراة دير مشاكل، تحب دير قبائل من انا قبائلي bien sûr، الحمد لله، يدير شوية على ما يهضروش على هذيك، على ما يهضروش بزاف على هذيك؟ خاطر على هذيك في فرنسا عندي يماهم يماهم فرنسا. وحتى يخاف ربي، اتقوا الله. شو كملوا، ماذا بينا تزيد تفتح la chaîne واحدة اخرى ان شاء الله كيما تاعكم. وهذا ما هذوك لا تليفون كاع جمعت على راندي لا راندي، هذا ما كان. الله ربي يحفظكم يستركم. والله كون يفتحوا لهم البلاد الله كاع يهربوا، حتى حد ما يبقى تماك. خافوا من ربي، اتقوا الله. نعرفوا نعرفوا، يقول لك قبل التليفون قالت مجاهدين، شكون قتل؟ شكون قتل اسمه خضر، عبان رمضان، كريم بالقاسم، شعبان، شكون قتل؟ حتى ما يتكلم عليهم هذوك، وراهم وراهم حتى يتكلم عليهم. خافوا من ربي، اتقوا الله، ربي يحفظكم يستركم وربي يعاونكم وان شاء الله. شكرا شكرا يا عبد الرحمن، شكرا لك. انتقل الى توفيق.